بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم خياتي، نهاركم مبروك، صباح النور والسرور. كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير مهنيين. انا في نعمه والحمد لله. قولوا لي اللي عندها الباك مسكينه ربي يكون معاها يا رب العالمين. اي ام اي اب مساكين ربي كما يقولوا يكون معاهم، يكونوا مع وليداتنا، على خاطر بزاف والله يعني شهادة صعيبة بالبزاف. المهم خياتي قبل ما نشوف la vidéo كالعادة والعويد واش نقول لكم، صلوا وسلموا دائما على حبيبنا وشفيعنا يوم القيامة، وديروا لي j'aime ما تنساوش، واللي مش مشتركة نقول اشتركوا وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. ومرحبا وسهلا بك خيتي. اليوم شوفوا عندي مسمن الله الله على قانيه، شاركت غير مقتطفات مع خياتي، ولا تحبوا الوصفة نديرها لكم كاملة. عندي قضيان الشهر ما شاء الله، قضيت مصروف كما يقولوا مصيريفه، واللي باغي كما يقولوا اللي باغي دير التاويل ودير الشحيحه ديرها في الصيف خياتي، هذا وقت الشحيحه اللي باغي دير الشحيحه. رتبته نظمته كما يقولوا دسيته في بلاكار تاعو، غسلت بلاراتي، يعني كلش نبغوا نديرو معكم هذو كيما هكا التحافيز كيما يقولوا، باش نشطوكم تدو تدابير علينا، تدو اي حاجة، ونروحوا كيما يقولوا ونقولوا كيما قالوا ناس زمان، فمي مغلوق وقلبي صندوق وربي من الفوق يخلص الحقوق. كي طارت الطيور جات لها ما تدور، دير الخير ورميه في البحر الجاري، اذا ضاع عند العبد ما يضيع عند الباري، ودير الشك ودير الشر وتفكر. المهم خياتي له اللي عملنا من اصحاب الشر ان شاء الله نكونوا غير اصحاب الخير خياتي. قلت لكم خياتي هذا الصيف صيف التلقاط، صيف الطوماطيش، الصيف كيما يقولوا الخضرة، شوية الخضرة ترخى خياتي، يعني اللي بغات تتلقط واللي بغات تدير الشحيحه هذا وقتها حنونتي ديريها وما تندميش. مش كيما شتا ما فيش تلقاط صراحة، فيه غير الحبوب والخضره غالية، الحبوب غاليين، يعني كل شيء غالي فيه. هنا شوفوا خياتي كيف غسلت ديك الطريشنات الله الله كيما وريت لكم، غير ربي غير الصابون ونفرغ فوق الماء السخون، وحطي طريشيناتك وخليهم العجب يخرج منهم، ما تقعدي تقارعي لهم ما والو. وبغيت نهضر على واحد الموضوع ثاني، على بزاف قنوات رامي عنده ام عبد النور، يعني والله شوفوا يقول لك عاند لا تحسد، ما فيها والو، كاع رانا جزائريات وكاع كل وحده تحب تنجح وتحب تطلع، ما فيها والو. الانسان كي عاند يقول لك يعني عاند وما تحسدش، بس هو إنما من الأحسن كل إنسان يحط محتواه، يعني يحطي أفكارك تدابيرك، واش كيما يقولوا هذا اليوتيوب واش هو مجرد أفكار فقط، يعني واش نديروا مع وليداتنا، واش نديروا في ديارنا، وكل وحده وكيفاه. يعني كاين اللي دير غير كيما ام عبد النور بسلامتها دايرة غير الطبخ، كاين اللي دير روتينات، يعني كل وحده ومجهودها. ومن الاحسن الانسان كيما يقولوا يعرفوها على حقيقته خير من يعرفوه وهو مزور، ولا كيما يقولوا يبغي يقتبس شخصية تاع انسان واحد اخر. يعني كل انسان يمد على قده، تعيا ذيك القناة ما تطلعش، بشوي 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 كي يعرفوها على حقيقتها يجي النهار وتسيب الناس اللي يبغوك، تسيب الناس كيما يقولوا لي واش نقول لك صراحة نخلي يأيدوك، اللي يأيدوا أفكارك، اللي كلش. هنا سمحوا لي المقطع فقط يعني تقطع، بصح normal. هنا المسمن تاعي كما كنتم تشوفوا درت دقيق، ملح، نص مغرفة صغيرة تاع خمارة تاع كسرة، وطميته وعجنته. طبعا كاع تعرفوا نديروا des boulettes هكا نمسحوه بالزيت من الفوق ونديروه في sachet. طيبي غير قهوتك ورجعي ليه تصيبيه طلق روحو. انا نبغي نخليه يريح باه ما يجينيش صعيب خيتي كيما يقولوا في الخبيز، يجيني ساهل الله الله على قانيه. حنا الشلافه نموتوا على المسمن، يعني تقريبا ما يخلاش، اللي ما يديروش كاع يديروا مرة في الاسبوع. قلت لكم حبيبتي من الاحسن الانسان يمد واش كاين عنده في راسه، افكاره تدابيره، يعني روتيناته، كل انسان يبدع. وصدقوني الا ما يجوا الناس يعني يوافقوك، يبغوك، يأيدوك، يأيدوا شخصيتك، يأيدوا أفكارك، يأيدوا يعني المطبخ تاعك واش راكي تمدي منه، واش تمدي من أفكارك. parce que كاين ناس بزاف راهم يبغوا عندها مسكينة كما يقولوا، عنده أقوالها أفكارهم، وكاين ناس راهم ينتقدوهم. هي من الأحسن الإنسان كي يدخل لليوتيوب يخلي كلمة حلوة ولا ما يدخلش كامل. يقول لك من كان ماشي، يقول لك قال صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. يعني الإنسان يقول كلمة حلوة ويشجع خوه، ولا يعني يسكر هذاك الفم تاعو، ولا ينصحو يعطي له نصيحة. على سبيل المثال ما كان له يتجرحوا يقولوا مثلا حسبتك فلانه، حسبتك علانه، على راكم تعاندوا في ام عبد النور، على راكم تعاندوا في ام سامي. مثلا كانوا قنوات صغار ودرجة درجه وطلعوا كما يقولوا، ما كاش اللي زاد كما يقولوا ناجح في ذي الدنيا. كامل من درجه لدرجة حتى طلعوا، حتى وصلوا كما يقولوا للقمه، والعاقبة لينا حنا القنوات الصغار. normal عادي، يعني واش نقول لكم، توفيق من الله سبحانه وتعالى، وما توفيق الا من الله. والتوفيق يجي بالجهد بالكد، بكل حاجة، ماشي غير دير كره على كره وقول قناتي تنجح، ولا قول مشروعي اللي نديرو ينجح، ولا قول يعني حتى وليداتنا كيما نوقفوش معاهم وما ينجحوش الا ما رحم ربك. سيبي 1 في الذراري في المية اللي يقرا، وغادي كنا كامل بجهد وتعب وتطبع من عند الوالدين. هذه يا حبيبتي normalement الانسان يمد واش عنده، ما كيف نقول لكم، ما يعاند، وإلا عاند ما يحسدش. هذه هي. واللي يقول لهم على راكم تعاندوا في فلانه وفي علانه ما فيها والو، يقول لك عاند لا تحسد. هذه الدنيا كما كخياتي. هنا شوفوا حبيبتي، قلت لكم درت عجنه تاع مسمن الله الله قد يومين، خبزت كما يقولوا كليت، ودرت ثاني كينا كما راكم تشوفيها هكايا في ال congélateur وخليتها هنا. عطيت لكم فكرة فقط اللي تحب يعني الافراح راهم جايين وكاع تحبوا ديروا المسمن هكا صغير يجي شباب بزاف في الطبسي، تحطوه مع القهوة ويجي الكاطو كلش. اللي يرفد كما يقولوا حنايا حبيبه تاع مسمن ما يرجعهاش، يكملها هكا شوفوا مع الكاطو كلش، خير من ديروا الطاجين تاع المسمن كبير فيه محنا ياكلوا نصو ويخلوا نصو. انا العام اللي فات كيما هكا ما شاء الله درتهم حبيبات صغار، يعني والله يا البنات صدقوني اللي رفد حبه ياكلها ما يرجعهاش هكا. يعني افكار هذه رائعة عطيتها لخياتي. وانا شوفوا قضية الشهر كما كنت تشوفوا ما كثرتش، درت غير شوية شوية. الروز كما تعرفوا يمشي شتاء وصيف، جبت زوج عاديين ووحده يعني فايره، نديروها السلاطه، نديروها كيما كاين. الروز يمشي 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 يعني شتا وصيف. وهنايا محمصه اللي كارثة، جاب لي يعني زوج باطات، والله ما راني عارفه كيف ندير لها نديرها كاش بعدا ونخرجها وصاي ونقول لهم كليتوها وصاي. هنا ثاني تليتلي ذي النوعية رائعة تاع الحارة، يعني وحده تليتلي والله يا البنات غير ما شاء الله تليتلي يمشي، parce que ماهوش ما فيه لا مرقه لا والو، ديريه ناشف في ناشف بالخضار مع سلطة يفوت، والمقارون سباغيتي يعني حبيبات الجماهير هذو ما نستغناوش عليهم، ب sauce tomate هكاك يعني ساهلين ماهلين. وتوحشنا اللوبيا هنا يا خياتي، ما تقولوا لي لا سخانه لا والو، اللوبيا والمطلوع الله الله واش نقول لكم. شريت ثان في طريقي كما يقولوا، في الحق مش انا اللي شريت استغفر الله. ثاني واحد papier mouchoir مع السمن تاع المدينة، عندي انا باطه واحدة في الشهر تجيب لي الشهر والحمد لله، مع paquet تاع خمارة كبيرة كما راكم تشوفوا. العجاج نموتوا على العجاج حنا، البيتزا والمطالع وكما يقولوا الرخسيس وكاع، و paquet تاع قهوة. حنا ماناش من عشاق القهوة بزاف، يعني شوية شوية وصاي. الزبدة كاش ما نصنعوا كاش كاطو، يعني الناجحين راهم جايين، راكم عارفين صحاب ال BEM وصحاب الباك ربي يفرحهم ان شاء الله وين نجحهم، قولوا امين يا خياتي. وهنا الكران، شاركت معكم شحال من وصفه تاع كران خياتي. الطوماطيش درك علاه جبت الطوماطيش قليله parce que راكم تعرفوا الطوماطيش الحمد لله تاع الحب راهي راخيه خياتي، ماشي غالية بزاف، 3 كيلو ب10، 4 كيلو ب10، تقدري تربيها وتعاوني روحك بها، مش كيما في الشتا تولي دير شحال يا البنات، حي عليا راحت لي 10,000 15,000، يعني والله غير كارثة. والسكر هنايا سكاكر الاومو، راكم عارفين كي تطلع السمش نبغوا الخسيل والقدام، حوجي نموتوا على الخسيل. الصابون اختكم هنايا الصابون انا ما نغسلش به مباشرة، نجبد الطرف تاع اللي شريته الشهر اللي قبل وهذا نحطه في السميشه ينشف، واللي عندها bâtiment ولا تحطه في البالكو كيما كانوا يديروا ماتنا بكري، تنشفو تيبسو تستعمل يعني القديم هكا ما يذوبش بالخف. وصدقوني حتى الرغوه ويدير واحد الرغوه ما شاء الله. مع الايزيس عندي زوج قرع parce que راكم عارفين البنات خرجوا عطله، يعني نوجد روحي الا كنت نغسل بقرعه ندير زوج قرع. قلت لهم نفتح عليكم ولا كيف درك بنات درك ما يعرفوش يديروا بشوية، يقلبوا القرعة على فمها ويخلوها تسيل، نعسوهم مصاين نعطوا لهم بالمغرفه وخلاص. وشوية فلو شوية كامل كما تعرفوا كاع، يعني قرصة قرصة. قلت لكم اللي تبغي دير الشحيحه هذا وقت الشحيحه حبيبتي. هنا المعيشة درك في الصيف راهي تلقاط. وهنا ادوات التنظيف كما يقولوا، ولا ما يسموهمش ادوات التنظيف، حوج كيف يسموهم حقك، هذو درتهم في كرتونة وحدهم ما نديرهمش مع المؤونة، وحطهم تحت البلاكار كما يقولوا. مواد التنظيف هي مش ادوات التنظيف، قلت لكم انا ادوات التنظيف، مواد التنظيف. وبلاراتي كامل كما راكم تشوفوا مسحتهم غير من برا. هنا قلت لكم ادوات دي مواد التنظيف ما تشوفوش ليا، درتهم في كرتون ندسهم وحدهم، ما نبغيش نديرهم مع المؤونة تاع الماكلة. وجبت بلاراتي نبغيها كنفرغ كامل صوالحي باش نصيبهم على اليد. الروز، العدس، كما يقولوا كامل، روز ابيض روز فاير، باه كيما كان نجبد بشوية وندير. قلت لكم خياتي انا نبغي نفرغ كلش في بلاره باه نصيبو واجد، ولو انه الحبوب ما يمشوش بزاف بزاف في الصيف. واللي تبغي كيما يقولوا تلمي، صدقوني هذا احسن وقت باه دير شحيحة فيه. ومسحتهم انايا غير من برا، شمخت كتانتي. قلت لكم حبيباتي هنا شمخت غير كتانه بالايزيس هكا وشوية ما سخون، ومسحت كامل بلارتي من برا parce que راهم نقيقين. رجعتهم في البيفي تاعي، خملتهم الله الله دسي الدوزاني ما شاء الله. يعني كل يوم نخدمو حويجه، والدار هذه هي، يعني كل يوم خدمي جهة، ما تفرسي على روحك، ما تقوي على روحك، ما تخلي الربوج والصوالح يغلبوك حتى تولي تجري وتشوفي موراك. وانا جبت طرف تاع صابون خياتي، يعني كفكرة فقط، كرفشتو ودرتو في بلاره. كي نبغي نغسل يعني كي نبغي نغسل طراشيني ولا نصيبو واجد يا محلاه. المهم خياتي الفيديو كمل، نقول لكم تهلاو لي في روحتكم وما تنسونيش بالدعم والاشتراك، والى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.